she messing with your head. Done kinda crazy, poison the daisy. People say run, don't walk away. She's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, mama. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. فارس مقدم برنامج فارس 6. اليوم راح نشوف بعض الفيديو ونعلق ونشوف، مجرد مشاهدة. بس قبل لا نبدأ ضع لايك، اشتركوا في القناة، شغلوا جرس التنبيه ليصل إليكم كل شيء جديد من عندي. صلوا على نبي الرحمن ويلا بنا. طبعا أول فيديو بنشوف نبدأ أول فيديو قبل وبعد. شفتوا اللي شفته؟ جون سينا قبل وبعد. جون سينا أول كان يعني مصارع محترف رياضي، هو لا زال رياضي، لكن في شيء تغير فيه، في شيء تغير من ناحية الجسم، بنية الجسم. ممكن تقول لا باقي في جسم عضلات، نعم، لكن المهارات عنده تغيرت، يعني القوة عنده تغيرت. قبل شفتوا المقطع كيف شال إدج وبيكشو؟ يعني تخيل أنت تشيل رجلين فوق كتفك واحد يزن 400 والثاني مدري كم وزنه، عشان يشيلهم اثنين ويرميهم. طيب تعال شوف المقطع اللي بعده اللي هو بعد، يعني شال رجل واحد طويل ويزن نفس وزن بيكشو، لكن ما تحمل وطاح على وجهه. ايش صاير؟ وش اللي غير جون سينا؟ يعني مو بقصة انه خلاص اي مصارع وصل الى العمر 40. طيب تعالوا، اكيد بتقولون هذا كان اول شباب. طيب ما في مشكلة، ما اختلفنا. أندرديكر كم عمره؟ وصل إلى 57 سنة، وهذا جون سينا 42 سنة. ما أدري عن عمره، لكن أقولكم بين 40، دخل من 40. لكن هذا لا يعني أنه خلاص اللياقة عنده ضعفت، لا، عرفت؟ فيضطر أنه خلاص، يعني جون سينا وده يطلع من المجال ذا، يشاف الأفلام أكثر فائدة من المصارعة. لأن المصارعة يعني تتوقع أنه بس تمثيل، ترى تعرضوا لكسور، لرضوض، وأجروا عمليات وجلسوا كم شهر في البيت عشان يتعافوا ويرجع ويصارع. مع هذا يعني جون سينا تغيرت لياقته عنده، صار حتى نشوفوا ذاروك ما صار يعني يدخل مباراة، ما صار يدخل مباراة وينافس ذا، لا، صار ينشغل مثل جون سينا في الأفلام، صح، لكن ما ترك تدريباته، لازال يتدرب، لازال يحافظ على اللياقة. بس جون سينا لا، أظن أنه ما أدري، لكن واضح أنه ما يتدرب. لو يتدرب ما صار مستواه كذا، لو يتدرب ما صار مستواه كذا. كان الآن لازال على رياضته، على قوته، وعلى بدنيته، وعلى حركاته، بس للأسف واضح أنه أبعد نفسه عن النادي والرياضة، وقال خلني أنا في مجال الفيلم، لأن الفيلم فيها فلوس، فيها فلوس. عرفت؟ لو ما فيها فلوس ما شفت العالم عليها، ما شفت كل مصارع طلع من هالمجال وراح للأفلام. يعني مو هو الحالة، في أكثر من مصارع ترك المجال هذا وراح المجال ذا، فيها فلوس، فيها دخل أكثر. فهمتوا الحين؟ يعني في ناس يرسلوا المقاطعات، ما أدري للحين ما فتحت، لكن بفتحها وأشوف. وش هالهرش اللي مقعده عندي؟ ها وين هذا؟ يا اخوي خلوا هرشك هذا.
حرام عليك يا أخي. يا أخي حرام عليك يا أخي. حرام عليك يا أخي. ارسل لي. استغفر الله يا رب. الله يسامحك. مرسل لي فيديو. لا حول ولا قوة إلا بالله. استغفر الله يا رب. خلينا نشوف الفيديو اللي بعده. وط على خفيف. هزا. لا راح فيها عجينة. والله العظيم. تخيل أنت متبطع في البحر كذا مستانس، لا تشوف الثيران تصارعون طاحوا عليك. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللي يرسم مقطع ذا مرة ما له حل. نشوف. شكله ناوي يضربه. طارت العصا. يقول لك أنت لا. يا الله ضربة على الراس توجع. فصل عليه. يا أخي صراحة يعني هي اللعبة حلوة بس تضرب على الراس تهور والله. يا أخي ناس ترسل لي مقاطع أكثر شيء فيها القطاوة. ما أدري أعرضها ولا لا. كلهم يكفوا بلا استثناء وافقوا. خلاص. شوف هدف الكورة فوق. جابها. دقيقة. ما شاء الله يا أخي. أنا يا الله حذفها تدخل بالحظ ولا لا. هذا حد سطحها فوق كم متر طول بيتنا. تخيل السلة لحد طول بيتك عشان تدخل كورة. لا شوف، هي مي بأول مرة بتجيبها. إن جبتها بالمرة هذه صدفة، لكن أكيد تدرب عليها حتى يتقنها. أعرف. شوف المقطع اللي بعده. شوف بعد وش أحلى. يجيبها. يقدر يجيبها.
كل ما زود الصوت شوف يطقطق عليه. لا يلا تقدر تلحقني؟ الحقني يعني. بس قاعد شوي. باي باي. تنسى مع السلامة ما تشوف الغبارة. هذا واحد من متابعيني يقول فارس شوف الفيديو هذا الشخص يملك 5 كلاب. تابع وانا ما راح اتكلم اكثر ما بيحرق عليك يعني كل شيء يعني ما يبي يعني يقول لي اكثر عشان خلاص لو قال لي خلاص ما يحتاج افتح الفيديو. لكن الان خلنا نشوف. Okay, Nikki, so you want this AI filter? يحط له فلتر كلب على كلبه. ايه This is you on cartoon, but it's beautiful. ايش فيها كذا هي؟ Oh, Nikki, look! I changed it. والله الكلبة دي مدني. Nikki, I made a surprise for you. This is you as a cat. Look, look, it's very beautiful. You like قل it? حولت تصل قطة. What? But I love cats. اسمها نيكي الكلب ذي. أعرف الشخص ذا أعرفه. هذا يملك 5 كلاب. 3 اللي فيه معه 2 عدوانين معه اللي هو اللون الأسود ذكر والثاني اللي اسمها البيضة ذي معروفة. الكلبة البيضة ذي اللي اسمها اللي لونها أبيض عفوا احنا نقول بيضة اللي لونها أبيض اسمها نيكي. عاد هذا يملك قناة وعندهم مشتركين مش كثرهم. فهو دائما يتعرض أنواع العض من نيكي اللي هي الكلبة عدوانية يعني تقوم تنبح بأي وقت. يعني كل ما تقرب منها ولا بيصور ملاحظ أنا لما يتصور هو تنبح بوجهه كذا وتعضه. عارف هذا ما يحتاج أعرف عنه كل شيء. وصلنا إلى آخر فيديو. خلينا نشوف الفيديو الأخير وشو. لم تتغيروا، أجل لم تتغيروا أبدا. تخيفون الناس بالسلاح. ألم تعلمكم الكارثة شيئا؟ أبدا لم تعلمكم. أفكاركم الشريرة هذه أتت بالدمار للعالم. كيف لك أن تقول هذا كله؟ نحن لم نبدأ الحرب. أنتم بدأتموها، أقصد أمثالكم. هذه سميرة. لم نكن سوى أطفال حين حلت الكارثة. والآن أجب، هل لنا هنا؟ بصراحة هذا كان من أيام زمان وهم هذول اللي أدوا صوت عدنان ولينا وبالذات اللي شفناه اللي في الفيديو الآن هذا جد عدنان وهذا اللي كان يدبلج صوت جد عدنان وهذه اللي كانت الممثلة اللي كانت تأدي صوت سميرة بشخصية سميرة. طبعا الله يرحم علي المفيدي كان له دور في عدنان ولينا. عدنان ولينا يعني من حنا الجيل اللي حنا كنا نتابعه وهذه دبلة الصوت اللي كانوا هم فيها. فعلا الجيل جيل الذهب. نحن الجيل الذهبي. هذا ما لدينا هذا اليوم والقادم أجمل وإن شاء الله. إذا بترسلون أي مقطع أوكي أنا مستعد أعرضها وأتكلم فيها ما في مشكلة. أوكي أي شيء أي مقطع ترسلونه اقتراح فكرة أعرضها ما عندي مشكلة. هذا كل شيء. أهم شيء لا تنسوا تضعوا لايك والاشتراك في القناة. شغلوا جرس التنبيه ليصل كل شيء جديد من عندي. كان معكم فارس استودعتكم الله. إلى اللقاء. Cause you're messing with your head. Done kinda crazy. She's poison.